بونجور، بونسوار. لاباس عليكم؟ المهم اليوم غنتكلموا على الفيزياء النوويه، هو لابارتي الثانيه اللي تنقراو من بعد لي زوند، يعني من بعد الموجات. فيهم دو بارتي. هاد المحور هذا فيه جوج ديال الدروس. فيه القانون التناقص الاشعاعي كاول، والثاني هو على الكتله والطاقه. النووي والكتله والطاقه. الفيزياء النوويه هو واحد العلم كيهتم بدراسه النواه، وكما يعرف الكل بان العنصر الكيميائي النواة تتكون من اكس هو الاسم ديالها، اي ا اي زد. ا يمثل عدد النويات، او زد يمثل عدد البروتونات، اما ا زد فهو عدد النويات. ونذكر النواة الغير المستقره اللي غندرسو هي اللي تسمى بنواة مشعه، يعني لها اشعاع. هذا الاشعاع، اذا هذه النواه الغير مستقره اللي غندرسو هي النواه المشعه. كاين النظائر كما كتعرفوا هما النويات اللي عندهم نفس زد وكيختلفوا في يعني بحال دابا الكربون او السائل 35 17 السائل 35 37 17 فهما نظيران للكلور. اما النويضه هي مجموعه من الانويه، يعني مجموعه النواه التي لها نفس او زد. وهاد النويات اللي كنتكلموا عليهم اللي هما مشعه يعني غير مستقره لها نشاط اشعاعي، يعني عند مرور الوقت تتفتت فتعطي نواه متولده زائد نوع النشاط غنتكلموا عليه. هذا النشاط الاشعاعي اللي هو من خصائصه انه تلقائي وعشوائي ومستقل وحتمي، يعني انه تلقائي من تلقاء نفسه، عشوائي لا يمكن توقف او معرفه تفكك النواه الغير مستقره، ما تعرفش فوقاش، ومستقل عن عاملي الضغط ودرجه الحراره. كذلك اننا كنتكلموا على كما قلت على النواه الغير المستقره هي النواه المشعه. كاينه النويده الخصبه. ما هي النويده الخصبه؟ هي النويده عند تفتتها كتعطي نواة متولدة. ديك النواة المتولدة كتكون نواة والانشطار اندماج يمكن نهضر عليه في الاخر. اذا هذا بالنسبه للنواه الخصبه. هي النويده الخصبه هي النويده اللي يمكنها ان تعطي نويده شطوره. يعني كيفاش نويده شطوره؟ يعني تتعطي واحد النويده اللي قابله انها تنشاطر، يعني كنقدروا نقولوا بانها يعني نويده ثقيله. يعني اي نويده عطات نويده قابله، نويده متولده، وداك النويده المتولده قابله للانشطار، دونك غتسمى نويده خصبه. شكون اللي تسمى النويده الخصبه؟ النويده الاصليه اللي عطات ديك النويده المتولده اللي هي قابله تنشاطر. اذا هذا بالنسبة للنويدة. أما الفصيلة المشعة لنويدة هي مجموعة النويدات الناتجة عن نفس النويدة الأصلية. كأننا مثلا الأورانيوم حين يتفتت يعطي البيبي الرصاص، وعندما يتفتت مرة أخرى يعطي، يعني هو كيعطي سلسلة ديال النويدات. كيعطي نويدات تي اش، يعني تي اش وبيبي غيتعتبروا فصيلة مشعة للأورانيوم حيث هما خارجين من نفس النواة الأصلية. هذا من جهة أخرى أننا كنتكلموا على قانون التناقص الإشعاعي. هذا قانون التناقص الإشعاعي هو N يساوي N0 في الإكسبونسيال مول لامدا تي. N تعتبر عدد النواة المتبقية في لحظة تي. N0 هو عدد النواة الأصلية أو البدئية مضروب في الإكسبونسيال ديال ناقص لامدا فوا تي. لامدا تعتبر ثابتة النشاط الإشعاعي، وهذه الثابتة هي الآلان ديال جوج مقسومة على تي ان دومي، والتي ان دومي يعتبر هو عمر النصف، هو المدة اللازمة لكي يصل اسمحوا لي هو المدة اللازمة لكي تتفتت نصف نواة العينة البدئية. تقدر تقول عند التي كيساوي تي ان دومي ان ان في هذه اللحظة هذه غتكون كتساوي ان زيرو على جوج. هذا بالنسبة أما النشاط الإشعاعي فهناك 4 أنشطة أو 3 الصراحة. النشاط الإشعاعي ألفا، أي نواة أي نويدة اون جينيرال إلى تعطي نويدة متولدة زائد انبعاث لدقيقة الهيليوم فتعتبر لها نشاط إشعاعي ألفا. أما إلى أعطات نويدة متولدة زائد إلكترون زيرو موان زا فتعتبر عندها نشاط إشعاعي بيتا مواه. وإلى أعطات بوزيترون زائد ديك النويدة المتولدة فهي لها نشاط إشعاعي بيتا بلس. أما انبعاث غاما فيعتبر غاما إشعاع، هو إشعاع ولكن كتعتبر
موجة كهرومغناطيسية تتكون ما كيطرا الا النواه اللي في حاله اثاره. بحال دابا مثلا هذيك اللي كتب ايكغيك ا زد، كنقصدوا ملي كنحطوا واحد النجيمه الفوق كنقصدوا بها في حاله اثاره. يعني النواه في حاله اثاره تعطي نفس النواه زائد انبعاث الموجه كهرومغناطيسيه اللي هي انبعاث غاما، وكتصاحب هذه العمليه عده اشعاعات وطاقه. اذن هذا بالنسبه راه هو الرمز، هذا يمثل عدد النواه. هذا هو قانون التناقص الاشعاعي، ويمكننا ان كيساوي ان زيرو ليكسبونسيال مول لامدا تي، هذا قانون التناقص الاشعاعي. وحتى ا يساوي ا زيرو اكسبونسيال مول لامدا تي يعتبر قانون التناقص الاشعاعي، لان هذا هو الرسمي ان كيساوي ان زيرو ليكسبونسيال مول لامدا تي. ولكن حنا كنعرفوا ان ا كتساوي ا زيرو، كنعرفوا حتى ا كتساوي لامدا فوا ان. يعني ملي نديروا واحد لا ديمونستراسيون غتخرج لنا حتى ا كتساوي ا زيرو اكسبونسيال مول لامدا تي. وكما قلت قبيله بانه التأندمي هو المده اللازمه لكي تكون ان كتساوي ان زيرو على جوج، يعني ان المتبقيه تكون كتساوي النص ديال البدئيه. فراه المنحنى عندكم راه هو تنديروا المنتصف، كنديروا الاسقاط على المنحنى اي، هذاك هو تأندمي. كاين حتى طو وفاطو كتعتبر طو تتساوي هي 1 على لامدا. اما النشاط الاشعاعي فالوحده ديالو هي البيكولور. ماذا تعني البيكولور؟ البيكولور هي وحده واش كتعني؟ كتعني عدد تفتتات في الثانيه. الا قلت عندي واحد النشاط اشعاعي يساوي مثلا 10 أس بيكولور، كانني اقصد انه يساوي 10 أس تفككا في الثانيه. هادو بعض المنحنيات وانواع الانشطه كما لاحظتوا كما قلتهم قبيله، وكنستعملوا يعني بعض قانون التناقص الاشعاعي هو داك اللي عندكم. وبغيت نتكلم هنا على يعني فين كنخدموا قانون التناقص، غالبا في التاريخ ملي كنبغيو اننا نأرخوا لشي حاجه. زياده ان هذا النشاط الاشعاعي اللي هو اما الفا اما بيتا اما غاما، فالنشاطات الاشعاعيه مثلا الفا يعني من الاخطار ديالها ان تحدث حروق سطحيه على الجلد، وتكفي ورقه عاديه لايقاف هذه الاشعاعات. اما الاشعاعات بيتا سواء بيتا بلس ولا بيتا موا، انها يلزم عده مليمترات من الالومنيوم. ديروا من الالومنيوم، ورق الالومنيوم اللي كيوقف هذه الاشعاعات، وهي تستعمل في معالجه الامراض السرطانيه. وكما لاحظتوا بعض التمارين كنا درناهم على هذا المثال. اما الاشعاعات غاما فهو انبعاث موجات كهرومغناطيسيه ذات اطوال موجات صغيره جدا. هذيك الاشعاعات غاما فهي عباره على موجه لامدا ديالها، طول الموجه ديالها تيكون اصغر من 10 أس ناقص 1 بيكو متر، يعني انها اصغر من 10 أس ناقص 12 المتر. وكترى النويدات المتولده المثاره اللي فيها في حاله اثاره. زيادة على أن تؤثر على عدة خلايا في الجسم، وهو اللي كيضعف المناعة والغدة الدرقية، وكيؤدي إلى سرطان الدم، وكيؤدي إلى حدوث طفرات على مستوى المورثات. أما ما تلاحظونه أمامكم فهو النواة الأورانيوم. النواة الأورانيوم الانشطار، قبيله كنت تكلمت على الانشطار، فالانشطار هو ان النواه الثقيله بحال شكل الاورانيوم 235. الاورانيوم يمكن ليه انه لا ضربناه بواحد النوترون فكينشاطر الى بحال نقولوا كينقسم الى نواتين خفيفتين كما كتلاحظوا، واحد 3 قدامكم. هذوك ثلاثه الالكترونات اللي غادي يخرجوا مع ذاك الانقسام. اذا الانشطار هو انقسام نواه ثقيله الى نواتين خفيفتين، وكيؤدي ذلك الى طاقه كبرى ويمكننا نتكلموا عليها بوحدها. والعكس ديالو اللي هو الاندماج، او يعني الاندماج فهو اندماج نواتين خفيفتين كيندمجوا بعضياتهم كيعطيونا نواه ثقيله وكتكون اكثر استقرارا منهم. هذا من جهه. وكما لاحظتوا قبيله بان داكشي اللي قلت انه لا درنا هي الفا لا ضربناها في ورقه تحبس، ولكن بيتا الا ضربناها في ورقه تدوز، ولكن لا درنا لها طبقه رقيقه من الالومنيوم او من القصدير غادي يحبس بيتا تحبس. اما غاما فهي غدوز من الورق وتدوز من القصدير، من ورق القصدير
قصدير او زعما صفيحه من قصدير او صفيحه من الالومنيوم، ولكن الرصاص غيحبسها. اذا هذا بالنسبه يعني الطريقه اللي تكلمنا عليها ديال النواه بصفه عامه. فيعني قانون الطاقات، بالنسبه للطاقات يمكن نتكلموا عليهم. طاقات كاين طاقه الربط اللي هي دلتا ام سي او كاري، مع دلتا ام هي النقص الكتلي، دلتا ام هي زد في لاماس بروتون زائد اموان زد في لاماس النيوترون ناقص الكتله ديال هذاك اللي كتحسب له طاقه الربط، وهادشي كله عاد نضربو في سي او كاري. اما او ال على ا فتعتبر طاقه الربط للنويه، وكل ما كانت طاقه الربط للنويه اكبر كل ما كانت نواه اكثر. وكما قلت ان طاقه الربط هي او ال كتساوي دلتا ام سي او كاري، وقلنا دلتا ام هي زد في لاماس بروتون زائد اموان زد في لاماس نيوترون ناقص الكتله ديال هذاك اللي كتحسب ليه طاقه الربط، العنصر اللي كتحسب ليه طاقه الربط. غتشد داك الشيء دلتا ام تحسبها تخرج لك ب اي، الا كانت ب اي يعني بونيتي، غتعوضها وداك اي براسها غتعوضها حيت اي كتساوي 931.5 ميجا الكترون فولت، اللي كنقراوها ماف باغ سي او كاري. غتعوضها يتخرج لك كلشي وتبقى لك الطاقه او ال بالماف. اما طاقه الربط هذه اللي حسبنا او ال طاقه الربط للنواه، اما او ال سور على شديت او ال وقسمتها على ا غتعتبر طاقه الربط للنويه، الوحده ديالها الماف باغ نيكليون. وطاقه الربط للنويه كل ما كانت طاقه الربط للنويه اكبر كلما كانت النواه اكثر استقرارا. وهذا الشيء غنحتاجوه بزاف، لاننا اذا كما قلنا طاقه الربط للنويه كنحتاجوها باش نحدوا يعني كل الاستقرار، نعرفوا النواه الاكثر استقرارا. وكل ما كانت طاقه الربط للنويه اكبر كلما كانت النواه اكثر استقرارا. يمكننا نتكلموا على طاقات وحده اخرين بحال طاقه التفاعل النووي، هي دلتا ام في سي او كاري. مع العلم هاد دلتا ام في هذه الحاله غتكون هي تغير الكتله، هي الكتل النواتج ناقص الكتل المتفاعلات. ويمكننا نتكلموا على الطاقه المحرره. الطاقه المحرره هي اللي النواه، يعني ما عرفناش شحال الا كانت لي نواه واحده غتكون ان ايتيغالا يعني هي ان في لا فالور ابسولي ديال طاقه التحول النووي. اذا الطاقه المحرره تساوي ان في الكتله، اسمح لي، في القيمه المطلقه في دلتا ام في سي او كاري. وكما كتلاحظوا بانه هما عندكم عده، هذيك اللي كتب تما طاقه التماسك فهي طاقه الربط، لان والطاقه يعني هذا شي شويه ما بقاتش مي معليش نقدروا نستعنوا به. انا كنتكلم على منحنى أستون. ذاك المنحنى راه هو اللي مكتوبه فيه منحنى أستون، فهو يمثل مقابل طاقة الربط للنوية، حيث او ال ناقص او ال على ا بدلالة العدد نوية ا. هذاك نورمالمون ما مرسومش مقاد، مي هو فيه 3 ديال لي بارتي راهما الصراحة مقسمين. داك السهم الاولاني اللي فيه اندماج، يعني تما كيكونوا النويات القابلة للاندماج، يعني هما النويات خفيفة قابلة للاندماج. ولا بارتي الثالثه الاخرانيه اللي فيها واحد السهم جاي للوسط راه هو لتحت اللي فيه الانشطار، فهذيك نواه قابله للانشطار، هما نواه ثقيله وقابله انها تنشطر. وعلاش؟ والوسط كاين المجال الاستقرار، يعني كلهم من اجل الاستقرار. اذا هذا بالنسبه للطاقات. هضرنا على الطاقه المحرره، هضرنا على يعني بصفه عامه. وكاين تحت مخطط الحصيله الطاقيه، نورمال مخطط الحصيله الطاقيه. هذا المخطط فهو يعني كيجمع مختلف الطاقات، او فينال ناقص او انيسيال. كما غادي انكم تلاحظوا هذا بعض يعني المبيانات اللي يمكننا اننا نستعنوا بهم في بعض التمارين. كنلاحظوا احنا رجعنا للمخطط الحصيله الطاقيه. الحصيله الطاقيه كما كتلاحظوا دلتا او صغر من زيرو ديك الاسهم، فهذا ضروري خاصو يكون شي اكزرسيس ان شاء الله. هو فيه الطاقه، هذيك الطاقه كتعتبر طاقه او فينال ناقص او انسيان، نقدروا نحسبوا بها طاقه الربط، نقدروا نحسبوا بها طاقه التحول النووي على حساب شنو المطلوب. كنتمنى نكونوا فتناكم واحد شويه، وان شاء الله مره اخرى نحطوا شي حاجه اخرى. وشكرا والى لقاء قادم بحول الله.